شوارعها، أكلها، ناسها من الأطيب في العالم اللي دائما بنسمع عنها. أفغانستان. هاي الرحلة راح تكون غير. إيش مكتوب لنا نشوف بهالمكان؟ ما مدى خطورته؟ ما كان عندي أجوبة لهالأسئلة، فكان لازم نغامر عشان نعرف. على وين؟ على كابول، عاصمة أفغانستان. طلعنا من اسطنبول واخذنا طيارة وتوجهنا إلى كابول بين الجبال. راح تنصدم لما تشوف المنظر، وراح تكون متقلب بمشاعرك لما توصل على المطار وتعدي. مش عارف شو راح يواجه. وأخيرا عاصمة أفغانستان، كابول. احنا اليوم رح نبدأ بأول حلقة، واللي هي الأكل، ومنها نتعرف على ناسها. أفغانستان هاي كاميرات فوق المدينة كاملة، بتراقب المدينة كاملة. 40 سنة، ما أصعبها من ظروف. في بلد ممكن يتقدم الكثير، ولكن دائما الأخبار نحن وصلنا أفغانستان، وصلنا كابول عاصمة أفغانستان. احنا راح ننام هون. هاي الغرفة $100 في اليوم أخذنا. هسه جاي من المطار، بدي انام لي شوي ونصحى وننطلق نستكشف أفغانستان. أهلا بيك. كيف حالك؟ الحمد لله تمام، وصلت كابول الحمد لله. بس انت من وين تعلمت العربية؟ في مصر، تعلمت في مصر. مصر كم سنة قاعد؟ 11. بس انا يعني كنت متخيلها شغلة وطلع شغلة. أنا كنت عارف شوارعها نظيفة واشياء مرتبة، يعني ما في عادي. توصل كابول بس ما في شيء يعني. شوف المنطقة كيف. هذا أول إشي، هذا أول يعني أول ما تدخل هيك كابول على طول أول يعني فيرست امبريشن. إيش اسم المكان هذا؟ قرغر. وإحنا جينا في الربيع، يعني أفضل وقت ممكن نزور فيه أفغانستان، فهمتوا؟ هي إيش اللغة الأفغانية؟ فارسي وبشتو. أعراق متعددة مش موجودة بأي مكان بالعالم، كلهم بدولة واحدة. عن جد بلد متنوع بشكل غريب. البشتون والطاجيك والأوزبك والهزارة والعرب وغيرهم الكثير من الأعراق في هالدولة العجيبة. كم انفجار بالأسبوع؟ يعني 4-5 هيك راندوم. راندم. فهو مثلا بيحفر في الطريق ويحط من داخل العربية ويمشي. في كابول ولا كل أفغانستان؟ في كابول بيحصل كده. المناطق التانية الولايات بيفرق، يعني في ولايات. احنا دلوقتي في افغانستان. اوكي، احنا دخلنا على المطبخ اليوم عشان ايش؟ هذا المطبخ في وسط العاصمة كابول. هون كل انواع الاكل، راح نتعرف على الاكل الافغاني ونتعرف على المطبخ الافغاني، شو بياكلوا هون، ايش بياكلوا بافغانستان. شايفين هاي اسمها تشوبان كباب، كمان هاي الاكل جدا مشهورة في افغانستان. هي تشوبان كباب نفس اللي عندنا هيك سياخي، ولكن لحمة هيك قطع اللحمة بحطوها كبير كثير وبعضمها بحطوها. حاطين تراب فوق الفرن هيك داخل المطبخ، وفي السياخ دجاج. هاي اسمها تشيكن سوجي، لانه هيك بحطوها زي هيك في الطين تراب 4 ساعات بحطوها زي هيك، بحطوا السيخ زي هيك
بقول لك الشعب الافغاني كثير بحب اللحوم لدرجه انه لازم ياكلوا في اليوم مرتين، زي الشعب هيك الاوزبكستان كمان. وهسه حاليا عندهم اكل كمان كثير مشهوره في افغانستان، الطير هذا شايفينه، هذا الطير هسه شوف كيف راح يعمل، يحط عليه انواع كثير من البهارات قدامك بخلط اكثر من 22 نوع من البهارات عشان يعملوا الخلطه هاي السريه. هذا مشهور جدا في افغانستان الطير. اسم الطير هذا اللي بياكلوه من راس هو طائر السمان، يعني نفسه السمان، عرفتوا؟ شايفين هذا الطائر اسمه طائر السمان. طلعت هاي اشهر اكله في افغانستان ومش عارف، اعتقد في الدول العربيه كمان بتاكل، ممكن في مصر. السلام عليكم. وعليكم السلام، كيف حالك يا صديقي؟ الحمد لله ما شاء الله. لا سوريا. سوريا. ايش السوريين؟ طلع كيف لحيته؟ هو بحب السوريين؟ يعني بحب العرب كلهم. ما شاء الله. محمد صلى الله عليه وسلم قرب. تمام، هسه بدي اعرفكم عليه. احنا رح ناكل ايش؟ رح نجرب الاكل عندهم، ولكن هم شايفين هذا الصحن، هذا الصحن كله للحلا، حلا زي الكنافه عندنا بيعملوها. وهاي الاكله مشهوره، هاي اكلناها جربناها في باكستان، هاي الكراهي. طلع هاي كلها كراهي. اوكي، شغله تعرفوها عن الشوبان المشهور، الشوبان كباب مش بس على الفحم بنحط، لما يخلص هذا الفرق بينهم وبين اللي عندنا. هاي القدره الافغانيه المشهوره، يعني بعد ما يخلصوا من الفحم بحطها بالقدره، بحطها على النار مستويه اكثر وخفيفه انك تقدر تفكها هيك تنفك على طول اللحمه معك. يعني هاي طريقتهم عشان يعملوا هذا النوع من الكباب. كثير عندنا كمان بالدول العربيه بيجيبوها من هون من افغانستان. هاي قدره الضغط. شوباني كباب الافضل في افغانستان. طلع حط اللحمه بالقدره، بعدين حط ثوم عليها، وهسه راح يسكرها. مكتوب عليها درونتا جلال آباد، هاي المنطقه اللي بيصنعوا فيها هاي القدره. لا طلعوا هاي الاكله اسمها الروش. طلع كيف حاطين حبه البطاطا كامله مع الجزر مع كلها في قدر كامل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله المائده. السمان. هاي الشوبان يا اخوان، طلعوا كيف اللحمه، طلعوا بسم الله ما شاء الله. بسم الله، شوف اللحمه كيف بسم الله. يا الهي نكهه اشي خرافي، ولك هاي اذكى لحمه في العالم. طلعوا والله اذكى لحمه. هذا طائر السمان. اوكي، حاليا احنا في منطقة اكثر منطقة شعبية هون في المدينة، في مدينة كابول، وخلفنا تماما مطعم شايفين اسمه حيدر شاينكي. هذا اشهر مطعم بيعمل الشاينكي، هاي اكلة مشهورة جدا بحطوها في القدر. الشاينكي يعني زي هو قدر الشاي بس بحطوا فيها بدل شاي لحمة. اوكي يا اخوان، احنا هسه حاليا دخلنا عند مطعم عشان نتعرف على اشهر اكله في افغانستان. ومين اخذنا على المطعم؟ مصوره هون مشهوره اسمها رويا، popular photographer and she took a picture here. زي هيك عرفنا احنا المكان. هاي البنت ومشهور هذا كثير المطعم تشاينكي. ويلكم. So they make the shorba inside teapot. Chainak, it means teapot. Yeah, this one is Chainak. Chainak is teapot, small teapot, and then it's only for one person. هي مفروض تكون للشاي هاي، ولكن بيستخدموها للحمة. طلع كل واحد له وحدة من هدول، يعني انت لما تطلب تطلع لك بوحدة. هسه رح نعرفكم كيف بيعملوا هاي الأكلة الغريبة. لازم هاي شايفينها، Just hold your hand. هاي عشان تمسك ايدك زي هيك وتقدر توصل زي مرجيحة، عشان هيك وتوصل وتحرك اللحمة. I never seen this before. This is amazing, my first time. بدل ما يستخدموها للشاي اجوا قالوا بدنا نستخدمها للحمة في No, they don't أفغانستان. put the potato. Is it garlic, beans? Free to eat. This place is my favorite actually.
Yeah. Good. Yeah. هي هاي شوربة. جرب الشوربة الأول مرة، طبعا تحط التميز زي هيك. هي شوربة Sure. بينز مع لحم، بس مش عارف ليش بيعملوها هيك. بسم الله. واو. How's the taste? لما تشوف شكلها ولكن طعمها مختلف تماما. الطعم رهيب جدا، أذكى من اللحم اللي أكلناه هناك. تشاينا كياي أذكى إشي بشوفه بحياتي، أذكى إشي باكله بحياتي عن جد. Why this tastes so unique? Because they make it only In China. little small part of the shorba, not too much. And for they're so many cooking people. for like 6-7 hours, I think. Yeah. This one. Yeah. Yes. 5 ساعات هم بيطبخوها. أنا فكرت هون 10 دقائق. على النار هادية. على نار هادية أكثر من 5 ساعات. Unbelievable. I will move to Afghanistan. Only for China. Medium cheese, no? We call this street birds market. Bird market. Yeah. Because they are selling birds here. And carpet. A lot of carpet. Yeah. طبعا أفغانستان مشهورة كثير بالسجاد، فبتلاقوا السجاد في كل مكان هون. طلع محلات السجاد في كل مكان. التصوير اخلي. لا حلو عليك ده تمام. بغلانتا خوكا تشيري تشيرتا. اوكي، افغانستان يا اخوان سوق كامل الاقدم في افغانستان، واللي هو سوق الطيور. في كل انواع الطيور هون في افغانستان، وغير هيك معروفين كثير بالسجاد. فشفتوا هذه الاسواق كلها، يعني هاي تصدر للعالم. ايش عندك طيور هنا ما شاء الله؟ ايوه ان شاء الله. كل انواع الطيور؟ ايوه. ايش اخبارك؟ الحمد لله. تمام؟ الحمد لله. السلام عليكم. اشرب شاي. حلو، يعني هم بياكلوه، في بعضهم بيربوه. سوق كامل، ناس تيجي تبيع وتشتري كل انواع الطيور هون. اوكي يا اخوان، هسه حاليا احنا في محل، طبعا ما راح نغادر افغانستان من دون ما نجرب البولاني، وعند اشهر واحد بيعمل بولاني. اكلة البولاني اكثر اكلة مشهورة في افغانستان، فبيعملوها بالبطاطا. هون البروسيس، هسه راح نعرفكم على البروسيس كامل للاكلة هاي الشهيرة في افغانستان. من الثمانينات وهو بيعمل بولاني، تاريخ عريق. ومين جابنا لهون؟ خيبر. خيبر هو اكثر مصور مشهور، مصورين المشهورين كثير في افغانستان. خيبر، اهلا وسهلا. السلام. It's very famous. It's very efficient and simple. There is no meat. They use potato, as you see. So They yeah. eat it in Ramadan also? Like Yes, in Ramadan every day. It's like an everyday snack, I would say, for people. Yeah. رمضان كثير. هي زي سمبوسة في رمضان, right? Yeah. ما شاء الله. It's called بولاني شيرغا. Shiraga. شيرغا, right? أكبر سمبوسة بالعالم. طعمها طعم سمبوسة. Your sambusa, you guys call it sambusa? Yeah, but small. Oh, small. Yeah. But this is extra large. اوكي يا اخوان، شايفين هاد احنا دخلنا على مسجد مشهور جدا في المدينه. هون بقول لك اعلنوا الاستقلال، الرئيس اعلن الاستقلال في المسجد. طلعوا ما اجمله هيك من الداخل ومن برا. شفتوا كيف منظره بيجنن، بس ما بيسمحوا الصلاه فيه الا في العيد لانه حساس جدا المكان هاد. ايد قامو ايد ايد يعني فالعيد. تخيل اسمه فقط عشان العيد. كله هيك يعني بالطول جاي. بقول لك هاي من السعوديه جايبينها السجادات. This is كابول، يعني احنا قاعدين نفرجيكم كل المناطق في كابول هسه حاليا. الملك اعلن الاستقلال هون من البريطانيين، هون اعلن الاستقلال في المكان هذا. بس هسه صار في رئاسه، طبعا تغيرت، مرت كثير مراحل افغانستان. 40 سنه من الحروب والمشاكل، والناس مضغوطين نفسيا كثير في البلد هاي. في شغله بكابول لازم تعرفوها، واللي هي الجرين زون. هاي المنطقة الجرين زون وين فيها كل السفارات موجودة، كمان زي هيك في العراق، محمية كاملة عشان تعرفوا كيف يعني المناطق هون بتنحمي السفارات.
já descrito.